للوس يا للوس، بعدني جاي من عند ستي دغري لعندك. ايه وليه رحت عند ستك؟ اسمع مالا خبرية، البنت طالع عبالها تاكل هريسة، قامت ستي قلت لها أنا مش فاضي أعمل لك هريسة. قامت بنتها لستي دقت جابت هريسة من المحل، ولما ستي عرفت إنه بنتها طلبت هريسة من المحل قامت القيامة وصارت تقتل بحالها. قال شو؟ كيف بتجيب هريسة من المحل؟ ولك شو فيها؟ ما في اشياء انعملت تسهل حياة الناس، ضروري هلا عطول نحن نطبخ ونعقدها. ليش يا خيي بتعرف شو بحطوا برا بالأكل؟ لك ما هو برا مثل جوا، شو الفرق؟ ما الأكل أكل. لا يا إلي، الأكل مش أكل. في ناس بتطبخ لتطعم عيلتها، وفي ناس بتطبخ لتبيع وتطعم الناس. ما اللي بيطبخ تيبيع ويطعم الناس ما راح يغش الناس. بتعرف ليه؟ لأنه ما بيعودوا يشتروا من عنده. ليك لا، بغشون وبكتروا، لأنه بتغير الطعمة وبتتغير نوعية الأكل. ما إذا صار فيهم شي كمان بيقطعوه. هاتك بعدك مثل ما أنت يا إلي، ما في شي بيقنعك. وشكلك أنت يا معلم اللي براسك براسك، خلي براسك وخلي اللي براسي براسي.